السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله الفيديو مختلف البنات. فانا اليوم ما غندير لا وصفه ولا حتى شي حاجه. انا اليوم بغيت غير نتقاسم معكم واحد الحويجه اللي انا اكتشفتها. يقدروا يكونوا بزاف منكم اللي عارفينها ويقدروا يكونوا بزاف اللي بحالي ما كانوش عارفينها، وهي على ايكيا. فكنا البنات كنشوفوا لي فيديو ديال ايكيا، ديال التخفيضات اللي كيلوحوا الاخوات في اليوتيوب، ديال المشتريات، وفريمون كيعجبنا داكشي اللي كنشوفو. انا وحده منهم كيحمقني داكشي، ولكن ما سو قلت ليه غير شوفان لان ايكيا بعيده. يعني الا مشيتي لها غتمشي لها مره في العام ولا في عامين، وانا بصراحه ما عمرني ما مشيت ليها. كنت ناويه هذا العام نمشي، ولكن مع هاد كورونا وداكشي ما بقينا مشينا لحتى بلاصه. فمشيت كنقلب داك النهار في هاد السيت ديال ايكيا، ولقيت بان عندهم واحد السيرفيس ديال سميتو ديال اونلاين اللي كتشري من عندهم وكيديروا لك ليفريزون. لقيت بان الثمن ديال ليفريزون ماشي شي حاجه اللي غاليه، هي 60 درهم غير. المهم ما تشريش شي حاجه اللي تكون فايته مترو في الطول وما تكونش اكثر من 20 كيلو. و20 كيلو تبارك الله راه كثيره، يعني الطول ديال الحاجه اللي غتشري ما خصهاش تفوت هاد الكرتونه هادي. فقلت علاش لا، قالوا بان سيرفيس زوين وداكشي، قلت علاش لا غادي نجرب. بصراحه ما خديتش شي حوايج اللي كثار، خديت شي حويجات قلال اللي محتاجاهم وصافي لبيت الدراري. وقلت غنجرب، الا عجبتني الطريقه ديال التعامل ديالهم وليفريزون ديالهم نعاود نبقى نطلب من عندهم. المهم ما نطولش عليكم البنات. المهم الكرتونه راه جابوها لي حتى للدار، جابوها لي حتى لباب الدار. نورمالمون كيصيفطوه هما في الساتيام، ولكن الا كان الكاميو ديالهم خارج بغا يفرغ شي سلعه ولا شي حاجه بحال هكا فكيجيبوها لك هما الرسوم حتى لباب الدار. وهادشي اللي وقع. جابوها لي حتى لباب الدار، داروا معايا الجمعه غيصيفطوها ليا. فاش عيطت لهم قالوا لي لا راه ما غاديش نصيفطوها لك الجمعه، راه غنجيبوها لك. وفعلا جابوها ليا الاثنين اللي هو اليوم. المهم هنا كتجي الكرتونه راه هو حلها ليا في برا باش كوشا داكشي اللي كاين فيها وسنيت ليه باش خدا الورقه. المهم واحد الورقه بحال هادي اللي فيها كاع داكشي اللي خديت. المهم فيريفيا داكشي وسنيت ليه وعطاني الكرتونه. المهم حلها ودوز داكشي كامل. المهم غنوريكم شنو خديت البنات. هما كاين فيها هي الصوت دابا حتى ل 15 في شهر 7. المهم خديت هادو البنات زوينين، هاد لي زيطاجير هادو خديتهم من البيت الدراري، بغيت نديرها لهم فوق الناموسيه. هادي ديال الخشب بيضاء، الطول ديالها 55 سنتيمتر. المهم هاني رجعت البنات، مشيت بنتي كتبكي، مشيت ورجعت. المهم قلت لكم هاد الطاجيره هادي خديتها لهم باش نديرها لهم فوق الناموسيه. هادي الطول ديالها 55 سنتيمتر، والثمن ديالها 49 درهم. يمكن ماشي مصول هو داك الثمن ديالها 49 درهم. خديت منها جوج، خديت لهم كل واحد وحده، بغيت نديرهم لهم فوق الناموسيه. دونك بجوجهم ب 98 درهم. شنو خديت عاوتاني؟ خديت لهم هادي تريه ديال البيت. هذه البنات كانت الكبيره ديالها فيها يمكن وقيل 40 سنتيمتر. الكبيره ديالهم كانت دايره 300 درهم وصولداوها ب 200 درهم. هي اللي كومونديت في الاول، ولكن فاش جيت ندوز لا كوموند لقيتها صافي تسالات، ولقيت هاد الصغيره اللي فيها 35 سنتيم هي اللي كاينه، وما لقيتهاش مصولديه. شريتها ب 250 درهم. ولكن واحد البنت شفتها دايره واحد الجوله في ايكيا، فعلا كاينه في المغازه مصولديه دايره غير 100 وشي حاجه. المهم انا خديتها ب 250 درهم. غنحلها لكم تشوفوا كيفاش كتجي. دابا نخلي لكم التصويره ديالها هنايا في الفيديو راكبه باش تشوفوها، وان شاء الله الا ركبتها غادي نوريها لكم، لا هي ولا هاد لي زيطاجير. دونك هي هادي كتجي لها هاد اللعيبه ديالها بحال هكا. نوريكم فيها هاد اللعيبه هادي ديالها فين كتلصق. فيها هادي هي اللي كتشد هاد اللعيبات ديال البلاستيك. هادو هنايا كاينه 1 2 3 4 5 6 7 8، كاينين 8 ديال هادو. من بعد راه غنشوف دايرين هنايا الكتالوج ديالها، نشوفوا كيفاش كتركب وغادي نقادوها.
وان شاء الله الا ركبتها غادي نوريها لكم باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي. صافي وشنو خديت اخر عاوتاني، خديت هذه طابيه ديال الكوزينه غزاله رائعه، فيها هنايا فيها شتو فيها هاد اللعيبات ديال البلاستيك باش ما كتبقاش تحرك. هذه في الحقيقه عجبتني بزاف، هذه ماشي ديالي، هذه غير كومونديتها لاختي، كنت خديت انا وحده من كيتيا ومشات رجعت في اسفي ورجعت اختي باش تاخذهم ولكن ما لقاتهمش. وفاش لقيت هذه قلت وريتها لها وعجباتها وكومونديتها لها. هذه ب 99 درهم ان شاء الله عجبتني، حتى انا غنكوموندي المره الجايه ان شاء الله وحده اخرى زوينه. الطول ديالها شحال فيها 120 في الطول و45 في العرض. ما عريضاش هي في الحقيقه بزاف ولكن جات فنه في الكوزينه، جات زوينه ان شاء الله. حتى انا غادي ناخذ وحده اخرى. شنو اخر؟ المهم البنات غير في هاد لاشا اون لين دائما تبقاو تشوفوا لي ديمونسيون ديال الحوايج اللي بغيتو تشريوهم. فبحال هاد الزربيه هادي انا تخيلتها عريضه فاش جات فعلا قصيره. وشحال من حاجه مثلا هاد الكاشبو ولا سميتو انا خديته على اساس صغير صدق ليا كبير. هذا خديته يمكن 29 درهم على ما اظن، وقيله 29 درهم. المهم الا غلطت في الثمن راه غنخليه لكم في المونتاج، غنخليه لكم فوق الفيديو. هذا خديته يمكن 29 درهم وخرج ليا كبير بزاف، خصني نقلب ليه على شي لعيبه اخرى. علاش كبير؟ انا خديته على حساب هاد الوريضه هادي. هاد الوريضه البنات هادي خديتها ما مصولدياش، بلاتي راه لاصقه فيها وحده اخرى. ها هي الوريضه هادي البنات، هادي خديتها ب 79 درهم تقريبا، يعني 80 درهم تقريبا. عجباتني. وهادي انا تخيلتها كبيره وصدقات لي صغيره حيت ما ديتهاش في لي ديمونسيون ديالها، فصدقات لي غير صغيره. وكنت واخده هاد الكاشبو انا على حسابها باش زعما نديرو فيها، ولكن للاسف كبير بزاف عليها. دونك خصني نشري لها هي واحد اخر ونشوف شنو ندير في هذا. دونك هذا 29 درهم وهذه 80 درهم 79 درهم ما مصولدينش لا هي لا هذا، ما كانش فيهم الصولد. صافي شنو خديت اخر؟ خديت هادو معروفين، هادو ديال ايكيا، هادو تاهما ما كانش فيهم الصولد. هادو خديتهم 15 درهم الواحد، 15 درهم ولا 15 درهم ونص ما عقلتش. المهم بحال هكا 15 ونص. خديتهم باش نديرهم ليهم فوق هاد الطاجيرات هادو. كل واحد بغيت نحط ليه واحد هنايا، داكشي علاش خديتهم. وخديت عاوتاني هاد جوج وريضات هادو خديت وحده في الغوز وحده في البيض. هادو ب 6 دراهم ونص الوحده. بصراحه الغوز الكاليتي ديال الغوز احسن من ديال البيضه. الغوز فيها كتير الا كتبان لكم، شفتوا فيها هادشي منيفخه، فيها هادشي كتير. البيضه شويه مجعوفه، فيها غير شويه كيكه وما دايره. وبحال هاد الماد هاد اللعيبه باش مصايبين ديال هاد الغوز احسن من البيضه. صافي هادو غيبانوا ليا رخاص وصافي خديتهم، مازال ما عرفتش شنو غندير بهم بصراحه. المهم بجوجهم ب 13 درهم. وشنو اخر خديت هاد البولات اقتصاديين هادو، ما عرفتش كان فيهم الصولد حتى هو، يمكن ما عقلتش شحال كانوا دايرين. المهم انا خديت جوج، خديتهم لهاد التريانيت، خديت جوج ب 29 درهم. وشنو اخر خديت؟ وها علاش داير الفيلم. والحاجه اللي ما عجبتنيش في ايكيا هي هادي. خديت هادو البنات، هاي اللي تيبان لكم مزيان في الصوره. هذا ليوس دو كويت ديال الناموسيه ديال الدراري. خديت في الغوز وخديت في الشيبي، وعلى اساس انني بغيت نديرهم ليهم بحال دوزوا لي لا كوموند على اساس انه راه كاين. ولكن فاش جمعوا لا كوموند نهار الجمعه صيفطوا لي ميساج وقالوا لي راه الشيبي ما كاينش وراه غادي نرجعوا لك فلوسك.
هذا كان داير 200 درهم صولداه ب 149 درهم، وهذاك الشيبي داير 300 درهم وصولداه حتى هو ب 149 درهم بحال، ولكن صيفطوا ليا غير الغوز وما صيفطوش ليا هذا، ما صيفطوش ليا الشيبي. هذا هكا تيجي كيدخل فيه داك اللي كيدخل فيه الكواد والمخده ديالو. ها هو اللي تيبان لكم مزيان. دابا نخلي لكم الصوره كاع هنايا باش يبان مزيان. وفيه شحال فيه؟ هو فيه 150 على 2 متر، 150 على 2 متر، والمخده فيها 50 على 60، ولكن للاسف صيفطوا لي غير الغوز. انا كنت بغيتهم ليهم بحال مي ما جابوهمش ليا. والحاجه الاخرى اللي خديت هما هاد لي كادغ هادو ديال التصاور، هادو خديتهم ب 15 درهم الواحد حتى هما. للاسف دابا كنت بغيتهم لهاد لي زيطاجير نيت اللي هاد لي زيطاجير باش نحطهم فوق منهم. خديت هاد اللون هذا لبنتي على حساب هذا، وخديت لولدي هذا على حساب الاخر اللي في توركواز، هو ماشي في الشيبي، في توركواز. خديت ليه هذا باش يجي حتى هو معاه، ولكن للاسف صيفطوا لي غير الكادر وهو ما جاش. البنات ما خديتش شي حوايج اللي كتار، فانا خديت شي حوايج اللي بساط فقط. بغيت غير نجرب واش السيرفيس ديالهم زوين ولا لا، ولكن بصراحه يعني داكشي ديالهم مزيان. خدا لي تقريبا هاد لا كوموند خدات لي 10 ايام. كومونديتها نهار الاربع، داروا معايا من بعد 10 ايام، يعني هي نهار الجمعه اللي فاتت. ولكن من بعد فاش عيطت ليهم قلت لهم واش غتوصل الجمعه نيت، قالت لي البنت راه ما غاديش نصيفطوهم لك في 7 حيتاش الدراري عندهم دي كوموند اللي غيفرقوهم في مراكش وفي اكادير، ومن بعد غيدوزوا للصويره وراه غادي يجيبوهم لك معاهم. وفعلا داكشي اللي وقع، جابوهم لي اليوم نهار الاثنين اليوم جابوهم ليا. بصراحه كما قلت لكم راه يعني شي حاجه مضمونه، والسيرفيس ديالهم زوين، وداكشي اللي طلبتي كيوصلك. غير هو داكشي اللي قلت لكم انه كدوزي لا كوموند كيقول لك راه كاين في ستوك، من بعد حيت ما كيجمعوش لا كوموند في نفس الوقت. حتى دازت عليها 10 ايام فاش جاو بغا يجمعوها لقاو بان هذاك تقاضى، ولاو رجعوا ليا 149 درهم ديالي. المهم هادشي اللي عطا الله البنات. وراه كيصيفطوا حتى بالنسبه للحوايج الثقال، الا بغيتو الفراش ولا لي كانابي ولا الناموسيات ولا شي حاجه راه كيوصلوهم حتى لعندك. غير هما حنا المدينه عندنا بعيده شويه، فكيوصلوا غاليين تقريبا 2000 درهم. بالنسبه للمدن اللي قراب الكازا راه كيوصلوا غير ب 7000 ريال، 350 درهم كيوصلوا. ولكن فاش كتفوت 350 كيلومتر فكتولي 2000 درهم، فشويه قاصحه. واللي بغات تعرف شي معلومه على هذا السيرفيس هذا تخلي لي كومونتير وغادي نجاوبها ان شاء الله. حتى لهنا تيكون الفيديو ديالنا تسالى. نتمنى نكون فتكم بشي حاجه. وإلا عجبكم الفيديو دائما ما تنساونيش من اللايكات ديالكم ومن التعاليق ديالكم. واللي تيشوف القناه لاول مره تنقولوا مرحبا بك في القناه. اضغط على زر الاشتراك وفعل الجرس باش توصل بكل جديد، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر عما قريب. السلام عليكم.